خربتوا الهوس على مسؤوليتكم. يلا هذا. ها ها. دولة عصابات ودولة استهتار. عافية ابو كرام. ويسمونها النوب شيعية. افصل بالموضوع، الواقع لا شيء فيه. برا اسم التشيع يا سياسيين، منكم يا احزاب الاسلامية. كلكم دون عدكم والعمايم حوش، ما بيكم شريف الامة علوية. طبعا والكلام موجه ومخصوص للراعي العمامة البرلمانية. السياسي جابتن امريكا واسرائيل، سويتوا مناضل يا حرامية. قسمتوا البلد تقسيم ثلث اصناف، وزعتوا حصص باسم الولائيه. تملكتوا ملك للخلفاكم صار، واحنا اهل الملك صبحنا نزليه. اذا هذا العدل لكفر وصير ابليس، والبس من صليب اهل المسيحية. واذا هذا الحكم ينتسب للكرار، ذم دينك كذب والدعوة وضعية. لكن لا ولا كلا محال يكون نموذج عن علي يصيرون بعثيه. ها انا انسبهم الك يا مسجل التاريخ، هذول من التتر وجذور نازيه. ها ودعوا لي فرق الغايم، ها ودعوا لي فرق الغايم، بل يلحق تال الرمام. ادعوا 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 لي فرق الغايم. وسع مكانك مكانك. ادعوا لي فرق الغايم، بل يلحق تال الرمام. بل يلحق تال الرمام. بل يلحق تال الرمام. ادعوا لي فرق الغايم، بل يلحق تال الرمام. ادعوا لي فرق الغايم، بل يلحق تال الرمام. خلينا نكمل. وش.